دلوقتي هنعمل البتنجان. انا بصراحه البتنجان انا فكرت اعمله يعني فجاه كده قبل الحلقه على طول، فبصيت بنفتح الثلاجه لقيت ايه عندنا شويه البتنجان دول، قطع غسلتهم كويس وقطعتهم قطعه بسيطه وسلقته في ميه مغليه لحد ما اتسلق حلو كده وبقى مظبوط. هقول لكم بقى هنعمل فيه ايه. هحط هنا الثوم معانا، الفلفل اهو كده معانا كنزي، ونحط برضو فلفلاية باردة عشان مش كله يبقى حراق قوي. ايوة يا كنزي كده اهو. انا حطيت ده على ده، عايزه اقول لكم الحراق دخل في زوري اصلا عشان لا مش هحط الاصفر. نشيل بس الحاجات دي عشان ايه افرم الباقي. بصوا البيست جلافز كمان عشان خلي بالكم لو احنا قطعنا قرون فلفل وجينا حطينا ايدينا على اي حته في جسمنا او وشنا هتلتهب يعني حتى على ايدينا. ان شاء الله ده هيستوي قبل ما نخلص. طيب هنحط هنا بقى زيت مع حبه كزبره ناشفه مع رشه كمون مع ملح وفلفل اسود ونقلب. بس وابتدي كده ايه اقطع ايه، ابصوا افتح البتنجان اهو، بصوا اهو ماشي، واحط كده اهو املاه كده على الاخر. والله املاه واحطه هنا كده احسن عشان كله يتشرب وبعدين ابقى اشيله اهو. نسيت احط ده بقدونس اللي حابب برضو بنحطه، يبقى حلو قوي ولطيف ومفيد وكل الحاجات دي. الخلطه دي مفيده جدا عايزه اقول لكم. بقدونس او كزبره خالص.